هكا. دوزت نهار طويل صراحه، ولكن قلت ندخل قبل ما نعكز ندير la routine ديالي ديال دعاء cosmétique. اول حاجة البنات كناخذ le gel nettoyant، كنغسل به وجهي مزيان. صراحة كيحمقني لا من الريحة البنات لا من la qualité. صراحة كتكوني دايرة مكياج ما دايراش مكياج كيعطيك واحد النتيجة زوينه. وكنفضل البنات نديرو بلا ما كيكون الوجه ديالي ناشف، حيت هو déjà مرغوي من الداخل، surtout البنات اللي كيديروا مكياج كيعاونهم. ثاني حاجة كناخذ ال gommage ديالي، غادي ندير منه حتى هو، وغادي ندير صراحة gommage خفيف حيت déjà درتو هذه تقريبا شي 3 jours، ولكن حسيت بوجهي اليوم خاصو شي gommage حيت النهار كامل وانا خصكم في الجري من تحليله لتحليله ومن طبيب لطبيب. ثالث حاجة غادي ندير البنات الماسك ديالي باش اختي la peau ديالي ترتاح وحتى انا نرتاح واحد شويه. المهم غادي ن étaler في وجهي كامل. صراحة هاد le gommage البنات ديال الطين الابيض غزال كيحمق، ماخدش الوقت بزاف باش كينشف، حيت انا كندير واحد ال couche اللي هي رقيقه وكنخلي واحد المدة ديال 5 دقائق حتى 10 دقائق وكنغسلو مزيان في وجهي. ثالث حاجة البنات اللي غتشوفوني غادي نديرها هو le toner. هذا البنات كيصلح الوجه اللي كيكون فيه الحبيبات، هذا ضروري البنات كنديرو هاد الايام على دوك الحبيبات اللي قلت لك ناضوا ليا في حناكي مع مالهم معايا. عرفتوا البنات والله ما حكيت راسي اليوم، من الطبيب laboratoire جبت التحاليل ديالي، ال clinique ولا فين غنولد. ما نكذبش عليكم عرفتي ما ساليتش اليوم نهائيا. عاد دخلت نيشان قلت راسي خصني ضروري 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 نغسل وجهي وندير la routine ديالي عاد نعس. عرفتي باغا نجي للصالون ندير شي soin، ولكن كنت عيانه هاد اليومين هادي، قولوا كنت غادي نولد. المهم ان شاء الله غادي نعاود لكم شنو وقع ليا هاد يومين. دوزت يومين في الجحيم صافي. المهم خليها تنكون ان شاء الله ونعاود لكم مزيان شنو وقع ليا. داكشي ما تبغيش لعدوك، ولكن الحمد لله على كل حال. ايوا لالا وانا كنحط لكم دابا les stories، جاني واحد الخبر زوين من عند cosmétique. قالت لك لالا بالمناسبة ديال راس العام غادي ندير لكم واحد البرومو، ما غاديش تيقوا، ديال 40% ديال كاع les produits ديالها. البنات اللي باقي اللي ما استفدوش وما كانش عندهم الوقت اللي ياخذوا les produits ديالهم في ال Black Friday، ها انتم 40% على كاع les produits ديالها. غادي نخلي لكم هنا البنات le lien منين ت commander يو les produits ديال دعاء cosmétique. وعاد لالا الطنبوله اللي كنت قلت لكم راه مازال مستمره، وفي هاد الايام كونوا على القرص، غادي يكون السحب على الطوموبيل اللي دايرة دعاء cosmétique. عم قرب يسالي اللي درت ليه شي حاجة ما قصدتها وردخ راسك في الحيط، واللي دار ليا شي حاجة دار ليه في الصحة والعمر والدراري ودلومو كامل، وتجيني يا ربي خبارو يا في سويسرا يا في شي سبيطار. ولا اللي قالت جدة الله يرحمها بغيت لي دقات يبا، خرج على رجليه ورجع مرفود.